انا مش فاهم انت زعلانه مني كده ليه؟ يعني عايزاني افضل طول عمري صعلوق من غير جواز؟ قصدك يعني ان انا صعلوقه؟ انت دلوقتي صعلوقه بس اكيد هتتجوزي في يوم من الايام. اتجوز؟ طب وسع مش عارفه اطبق. طب هتجوز ايه؟ انت عارف ازمه العنوسه. لقيت انا جواز وما اتجوزتش. اتصرف انت وهات لي عريس وبعدين ابقى اتجوز براحتك. كل العرسان اللي بتجيني سمول، مفيش مقاسك. ماليش دعوه، ان شاء الله تجيب لي حتى 2 في بعض، المهم ما تسيبنيش كده. روحي بقى. مش عارفه يا اخويا انت مالك مستعجل كده ليه؟ ما نتجوز مع بعض احسن. انت ليه محسساني ان انا هخونك ولا هتجوز عليكي؟ انت يا مندو عايز تتجوز بسرعه وتسيبني. انت مش فاهمه، انا مستعجل على الجوازه دي قبل العروسه ما تفوق. تفوق ليه؟ هو انت مبنجها؟ مبنجها. اتنيل وقف بقى، روشتني في ايه مالك؟ انا قاعد بقى اصلي يعمر والتقليد يدمر. الجهاز ده خطير. لا جهاز ايه يا حبيبي؟ انا طبيعي يابا والطبيعي يكسب. عارف انك طبيعي. اسكت، الحيطان لها عيون. كمان بقت لها عيون؟ يعني انت كمان اطرش وما بتسمعش امثال؟ اسكت بقى يا عم. يا عم تسد ودانها تسد حيطانها، المهم انت تفتح خاشمك معايا. حافظ على الجهاز ده كويس. جهاز ايه يا ابني؟ ده قلم. ما انا عارف انه قلم بس ده مش اي قلم. تعال ده قلم بكاميرا. يا راجل بجد والله؟ ايوه ده في كاميرا وحياة ابوك؟ فين دي؟ هعلمك هعلمك ازاي تستخدمه، بس المهم يتحافظ عليه زي عينيك. ده مفيش منه في مصر كلها غير 92,000 قلم. 92,000 قلم بس؟ ده يبقى مهم قوي. طبعا مهم، وبعدين ده مستحيل ينكشف الا لو طفح طبعا. انا عايزك تصور لي بيه كل المستندات اللي عند نونا، صوت وصوره وبلاتوس. يا معلم اصور لك ابوها، بس قول لي امان. يعني القلم ده امان؟ طبعا امان، ده انت بتتعامل مع اذكى جهاز ام3 في العالم. يا اخيرا الدور اللي خده مني محمود عبد العزيز رجع لي تاني بقى. دور ايه ولا وين؟ بتاع رأفت الهجان. يا ليفي مصر يا الحاجات دي ده انا اكسر بيه الدنيا يا عم تكسر الدنيا، تتشقلب، تنط الحيطان، المهم السريه التامه. ما تقلقش. الميه ومش عايزه خايله بقى. سو بقول لك ايه، ايه رايك في القلم ده؟ قلم ده ايه رايك فيه؟ بس بشوف راي سو بس في القلم. يعني القلم ده انا اشتريته، ايه رايك فيه؟ حلو؟ انا مال انا بقلم ولا بكراسه؟ انا تعليمي من الحياه، واخده كمان انجليش. ايوه يعني انت شايفه ان ده قلم صح؟ قلم؟ امال هيكون ايه؟ صباع موز ما بتشوفش مثلا يعني، ولا يكون في كاميرا؟ روح انت يا سو، صوري لي كوبايه شاي، اعملي لي كوبايه شاي يلا. سوري مش فاضيه، بطبخ، قوم اعملها لنفسك. احسن والله، يخرب بيتك انت هتكشفنا. اكشفك ايه يا عم؟ انا بس بشوف هي هتعرف ان القلم ده بكاميرا ولا من غير كاميرا، وما عرفتش حاجه. انا عايزك لما تتعامل معايا ما تتكلمش خالص، لان ايديولوجيه الجريمه مع فسيولوجيه التشرد بتؤدي الى ايديولوجيه النص، واخد بالك انت؟ واللي عايز دح ما يقولش بح. اديني الكريمه كده اخد واحده والله هتحرق الفيلم. استاذ منى انا مستعجل بصراحه، عايز كل حاجه تتم بكره مستحيل. واي نوت، احنا طيارتنا بعد بكره. المفروض انكم كنتوا حجزتوا ميعاد الفرح وبعد كده حجزتوا التذاكر. يعني ايه؟ يعني يا عروسه ما يصير، المكتب حقنا عندنا ارتباطات حجوزات. ارتباطات ايه انت كمان؟ ارتباطاتي انا اهم واخطر. يا استاذه بعد اذنك، انا عندي في النمسا بعد 3 ايام شغل، لو ما رحتوش هخسر ابن خالتي 20 مليون دولار. سافر حضرتك ولما تخلص شغلك نبقى نعمل الفرح. انا زيارتي الجايه لمصر مش قبل 18 شهر. بليز يا نونا المأذونة اتصرفي. لازم تتصرف طبعا. بقول لك ايه يا استاذه، انا ابن خالتي جاي بطيارته الخاصه عشان يحضر الفرح بكره. ارجوكي انت سمعتيه؟ ابن خالته هيحضر الفرح. وانا مالي ومال ابن خالته؟ وبعدين مين يكون ابن خالته؟ لا بقول لك ايه، كله الا ابن خالتي. ابن خالتي ده خالد المصري، اكبر مليونير في اوروبا. يا استاذ ما يبي ابن خالتك يشغل حدا بيكون من الخليج؟ ليه؟ حياتي يا استاذه لو دفعوني مال الدنيا ما اتركك. يا جماعه ابن خالتي جاي بكره بطيارته الخاصه علشان يحضر الفرح. خلاص مفيش ازمه، حضرتك تستنى معاه كام يوم وبعدين تبقى تسافر انت وعروستك بطيارته الخاصه. ما ينفعش، ده هو جاي يقعد كام يوم في مصر كده، وده حدث بيتكرر كل كام سنه مره. ايوه يعني كل كام سنه. احنا مالنا احنا كل كام سنه يا جماعه؟ اقعدوا معاه وسافروا بعد كده كلكم سوا. مستحيل، وشغلي وارتباطاتي. شفتي وشغلي
وارتباطاتي حسسني انه عمرو دياب فجأة. يا استاذ يعني احنا اللي قاعدين هنا صايعين؟ ما بس شويه. انا فعلا نفسي اساعدكم، بس حكايه ان الفرح بكره ده عايز توضيبات كتير جدا. بليز يا نونا المأذونة اتصرفي، مش مهم الفلوس ما تفكريش فيها، ان شاء الله ادفعلك بالدولار. بتقولك يا استاذة بالدولار؟ انت ازاي ما تقوليش انهم مستعجلين؟ بكره تكون القاعه جاهزه. الو علي، ازيك يا بيبي؟ لا اصل لقيت نفسي مخنوقه قوي، قلت اكلمك عشان افك شويه. علي قول لي حاجه حلوه. قشطه، بسبوسه، كنافه، حاجه حلوه. لا بسبوسه ايه، مش بقول لك هات لي حاجه حلوه، قول لي كلام حلو من اللي انت بتقوله لي. يبقى اشوفك بقى بالليل في الفرح، مش كده؟ فرح مين؟ فرح مندو. الله، هي نونو ما عزمتكيش ولا ايه؟ يلا يا ماما مش قاعد في الكوشه، يعني مش قاعد في الكوشه. يعني ايه مش قاعد في الكوشه؟ يلا اطلع بقى خلص. لا انتوا قلتوا تعالى الفرح، جيت الفرح، البس بدله لبست بدله، لكن كوشه مش قاعد في الكوشه. بذمتك دي بدله؟ انت عامل زي الجوكر بتاع الكوتشينه. سيبولي يا طنط انا اعرف اتفاهم معاك. بص يا ابني ما تخنقناش بقى، ده فرح هتطلع على الكوشه ما تحرجناش. يا ويلو هطلع على الكوشه هسلم على الناس دي كلها وايديهم ديرتي ديرتي في عينك. انت ايه يا ابني؟ ما ده فرحك لازم تسلم على الناس. امسكك من ودانك لحظه. او اجمد حبيبي اجمد. مش عايز تطلع ليه؟ يا اجمل انا هطلع عشان انت بس جيت. طب يلا بقى، بس انا مش هطلع قبل ما البس الجوانتي بتاعي. يلا طور ايديك. مش ممكن